اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كورس 1000 صباب طلع كده اهو. بص الفوله بتاعت الكستبان الشاكوش تمام. علينا جنب الكاتينه لقينا الترس ده كده اهو مكسور، عشان كده جابت صباب. هنفور الوش وربنا المستعان. كده يا باشا ده طقم الصباب اللي جبناه. طقم الصباب اهو. افتح كده عم طقم الصباب ده بعد اذنك. عايز تطلع الصباعات كلها؟ اهي طقم واحد اهو. ماشي. الطقم كله جديد اهو. تمام. احنا كده بالصلاه على النبي قفلنا الوش اهو. بنقفل جنب الكاتينه، المخدات طبعا بتاعت الكاتينه هنا متكسره اهي. تمام اهي. جبنا طقم طبعا جديد اهو وترس جديد اهو وهيركبوا ان شاء الله. فرصه بالصلاه على سيدنا النبي اهي. غيرنا طقم الصباب وقفلنا تاني اهو. اول دوره بفضل الله والحراره شغاله اهي. ده عشان احنا مش مقفلين العينه بس من الناس بس.